نشاهد رئيس الحفلة لكلمته ونحن نستمع إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. أساتذة الكرام والطلبة والطالبات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعقد هذه الحفلة المحمودة المباركة على نهاية عام دراسي هذه السنة، إن الله تبارك وتعالى يقول في كتابه الكريم: ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. فكما قال: لا تستطيعون أن تفهموا القرآن الكريم إلا بهذه اللغة، لأن الله تبارك وتعالى أدخل على الخبر لعل، فكلمة لعل تدل على أن الإنسان المسلم المؤمن لا يستطيع أن يفهم القرآن الكريم إلا بهذه اللغة، وهذا ما اتفق عليه العلماء قاطبة، وليس هناك أحد الذي يخالف أو يختلف بهذا الرأي. أما فهم القرآن الكريم بلغات أخرى هذا ما يحتاج إليه الضرورة، نحتاج إليه في بعض الأحيان. فقال الله تبارك وتعالى: إنا أنزلنا القرآن عربيا لعلكم تعقلون. وهذا المعهد كان ماضيه من حاله أنور، لما شاهدنا من الماضي. لقد تخرج من هذا المعهد تلاميذ كثيرون الذين يدرسون في مختلف البلاد، في مختلف الأحياء، أحياء سرينجر وفي القريات أيضا يدرسون اللغة العربية، سواء لم يعترفوا أنهم قد تعلموا علينا، وفي بعض الأحيان يقولون نحن قد بدأنا هذا ونحن رواد هذا كله، لا بأس، ولكنهم يجتهدون ويدرسون هذه اللغة. فلما ندرس هذه اللغة؟ لكي نفهم كتاب الله الكريم، ونفهم بما جاء به رسوله الكريم، يعني الأحاديث الشريفة، ونفهم القوانين الإسلامية، نسميها فقه الإسلامي، الفقه الإسلامي كلها بهذه اللغة. فإذا كيف نتعلم ونتقن في هذه اللغة؟ هناك بعض الإشارات أنا أشارككم فيما أعلم. الأول، لابد أن تجتهدوا في الدراسات التي تدرسونها علينا في هذا المعهد. كلما خرجتم من هذا المعهد وتصلون إلى بيوتكم لا تنسوا البيئة التي كنتم في صباح كل يوم في هذا المعهد، يعني كنتم في بيئة العربية، فلا تنسوها. وعليكم أن تراجعوا الدراسات التي درستموها علينا صباح كل يوم، ولا تناموا قبل أن تفتحوا هذا الكتاب الذي درستم علينا أو الدرس الذي درستم علينا في هذا اليوم. فكلما ذهبتم إلى غرفة النوم وقبل نومكم لابد أن تعطوا 5 دقائق لهذه الدراسات، ولو لم تفعلوا ذلك لا تصلوا إلى مقصد قد نجتهد من أجلها. النقطة الأولى والنقطة الثانية، عندما كنتم جالسين في هذا المعهد
وتلقون دراسات من الأساتذة وتحتاجون إلى بعض الأشياء من أصدقائكم. مثلا على يمينك صديقك تحتاج إلى قلم وتريد أن تسأله أن يمنحك أو يعطيك قلمه، فلا تقولوا في لغتكم الأم كلام ديخنا مهد من إنجليزي ماشي كلام، قولوا له من فضلك قلم، هل عندك قلم؟ أريد قلم منك أو كتاب منك. وعندما تخرجون من هذا المعهد يعني كلما تحتاجون إلى شيء بجمل قصيرة صغيرة بصيرة تريدون وتحاولون أن تتكلموا وتتحدثوا بهذه اللغة. ثم عندما خرجتم من هذا المعهد وتتكلمون تكوجبوي أزير، لا تقولون تكوجبوي أزير، بل تجيبون بل تقولون لماذا تأخرت اليوم؟ صحيح. فلا تجيبه ما بين يندرسيرتان، بل قل له باللغة العربية وحاول أن تقول له باللغة العربية إني استيقظت من النوم متأخرا وهذا هو سبب غيابي أو تأخيري عن الدرس. وعندما تقابلون أصدقائكم أثناء اليوم خلال اليوم فبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنت تسأله في كشميرية كتب يعني زكوتو لا تسألون زكوتو إلى أين؟ من أين جئت؟ إلى أين تذهب؟ وفي بعض الأحيان تحتاجون الرابطة هاتفيا، فعندما ترابطون به هاتفيا فبعد السلام تقولون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذا كنت غائبا من المعهد فتقول له باوسوس أصغر هجر من هو تسمع أزكيه، لا تقول مثل هذا أنا كنت غائبا من المعهد إني ما استطعت أن أصل إلى المعهد، فقل باللغة العربية. وعندما تسافرون في الباصات والسيارات لا بد أن تتحدثوا وتتكلموا بهذه اللغة. نعم. وأيضا عليكم أن تقرأوا الكتب والمجلات باللغة العربية، سواء كان شيئا يسيرا على واتساب تقرؤونها باللغة العربية. فكل يوم لا بد أن تقرأوا قطعة صغيرة من اللغة العربية بصوت جهوري لا ساكتا وصامتا، بل بصوت جهوري تتكلمون وتحركون ألسنتكم بالكلام العربي، فيسهل هكذا لكم أن تتكلموا باللغة العربية بسهولة. وأيضا لا بد أن تسمعوا سواء قطعة واحدة لدقيقة واحدة كلام باللغة العربية. عندما كنا ندرس في جامعة كشمير فكنا نحاول أن نحصل بعض المجلات ونقرأها، فلم نكن نحصلها لأن الوصول إليها كان صعب جدا. لم تكن تصل إلينا هذه المجلات كما هو سهل اليوم. عندما تضرب على جوالك فأنت بضرب واحد أنت تحصل على مجلة عالمية مثل العربي، مثل المنار، مثل الإهرام، هذا في أيديكم، يعني العالم كله العالم العربي في جيبك، فلا يصعب عليك. فعليك أن تسمع إلى بعض الأنباء، وعليكم أن تسمعوا إلى الأنباء كل يوم، أنباء التي تنشر من المزايا العربية صحيح تسمعوا إليها. وأخيرا أن لا أن لا تتركوا الدرس هذه الدراسات يوم من الأيام، سواء كنتم مرضى. لو كنتم مرضى تحضرون المعهد، أنتم قد رأيتم الأساتذة يحضرون المعهد يدرسونكم وهم مرضى،
وتبقوا نظاميين، وحتى لا تبقوا نظاميين أنا في هذا المعهد لا تحصلون شيء، لأنكم إذا غبت مثلا أنت إذا غبت اليوم من المعهد فلم تسمع ما قاله الأستاذ وشرحه الأستاذ، فبكرة إذا جئت أنت تسمع إليه ولا تفهم، لأن اللغة العربية كماثيماتكس كالحساب، إذا لم تفهم فارمولا اليوم لا تستطيع أن تفهم غدا، إذا لم تفهم المبتدأ قواعد المبتدأ والخبر فلا تستطيع أن تفهم أنواع الخبر، فلا بد أن تبقوا نظاميين ولا تتركوا الدرس إلا بعذر شديد لا بد منه. وأخيرا أنا أهنئكم على على عقد هذه الحفلة، لقد سررت جدا اليوم، انتهت هذه السنة بالإعجاب والسرور والفرح، وأدعو الله تبارك وتعالى أن يجعل لكم أيضا فرحا وسرورا وإعجابا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه. لغتي العربية فخر أبي، وهواها يجري في دمي. لغتي العربية